معنا المدير الفني للنادي الاخضر مدينه البيضاء. يا كابتن، تعادلكم في الدقيقه طبعا 92 تقريبا، شنو توصف التعادل هذا؟ هل نقدر نقوله انه بطعم الفوز؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اولا قدر الله ما شاء فعل، الحمد لله على كل حال. اظن انه تعادل بطعم الهزيمه بالنظر للمجريات المقابله، بالنظر للفرص اللي خلقناها واللي ضيعناها، بالنظر للاستحواذ اللي عملناه خاصه في الشوط الثاني. نظن باللي كلها كانت شوط كامل كله في صالحنا. حتى في الشوط الاول كانت عندنا فرص، اظن من المرتده سجلوا لنا هدف، رجعوا للوراء كانت عندنا تقريبا 6 أو 7 فرص. نظن باللي مباراه اللي كان طموحنا فيها هو الفوز، لكن قدر الله ما شاء فعل. نظن باللي النقطه اللي تخلينا ان شاء الله ندخلوا نبداو رصيدنا بهذا التعادل ان شاء الله. فريقنا لعلمك فريقنا في غيابات كثيره، في تقريبا عندنا 4 لاعبين اللي راهم غايبين، في 3 راهم في معهم منتخباتهم، وعندنا لاعب جهاد اللي نتمناو له ان شاء الله نتمنى له ان شاء الله يرجع معنا في اقرب وقت ان شاء الله. العموم ان شاء الله النقطه اللي تخلينا ان شاء الله ترفع شويه المعنويات تاع اللاعبين تاعنا، ندخل ان شاء الله في خصوصا جت في الدقيقه تقريبا 92. تمام خاصه انه سجلها لاعب احتياطي. نظن باللي امور اللي خلتنا نرجعوا في المباراه ونرجعوا ان شاء الله بالنقطه هذه. ان شاء الله راح الفريق تاعنا ان شاء الله باذن الله راح يبدا الانطلاقه تاعو من هذا التعادل تاع اليوم ان شاء الله. تبدو تحضيراتكم طبعا المباراه الجايه قدام المروج على ارضكم، ان شاء الله موفقين يا كابتن، وان شاء الله هرداك، وباذن الله 3 نقاط قدام المروج ان شاء الله. مقابلات، كل مقابلات فيش مقابله سهله، لازم لها تحضير، لازم لها انضباط، لازم لها تلعب بجديه. ان شاء الله احنا رايحين ان شاء الله نركزوا في المقابله الجايه ان شاء الله باش تكون اول 3 نقاط ان شاء الله تاعنا هذا الموسم ان شاء الله. ان شاء الله بارك الله فيك يا كابتن، موفق ان شاء الله، موفق.